صدقني راح تندم لي ما اخذت منه ولا خلص وفاتك. دهن عود رايونغ، الريحة البخورية الفخمة. اكلمك على ثبات، اكلمك على فوحان. الخط نفسه خط الدهن العود، انا اقول لك اياها بكل صراحة، ما اعتقد مر عليك، لانه شخصيا ما مر علي. وايد وايد فخم، وايد روعة. الاسعار اللي مقدمها لك اسعار تحطيم، اسعار بالارض. على الفخامة هذه كلها انا اقول لك اياها، ترى وايد هاي قاعد يصير معاي هالموقف. اي دهن عود فخم اعرض عنه ويخلص، تالي الناس يدشون عليه يقولوا احنا والله سمعنا عنه. انا اقول لك اياها، ترى هذا الدهن عود صيده، هذا ما يتكرر. تسالني عنه تالي ما راح اوفر لك منه، لان نفس المصدر اكد لي، قال لي بس هذه، بس هذا الفخامة. وفوق كل هذا صافط لك باسعار شيء خيال. تلحق صدقني انت الكسبان، ما تلحق ابدا ابدا، حطها ببالك، لا ترجع ابدا تكلمني عن يوم من الايام تقول لي انا شفت هذا الفيديو.